1 2 3. وشك بدر مضوي قلبي عامل مدودات، وبحبك شحط طفرين وطرتي فوق جناح الناس. حاجة تشكي، حاجة ما رح حبك يا غشيم، ما رح حبك يا غشيم، لو في بط لسانك شيء، لو في بط لسانك شيء، ما رح حبك يا غشيم، ما رح حبك يا غشيم، لو في بط لسانك شيء. مغسول وشك محمر، مغسول وشك محمر، وشك بدر مضوي قلبي عامل مدودات، وبحبك شحط فريق، طرتي فوق جناح القاع. وشك بدر مضوي قلبي عامل مدودات، وما رح حبك يا غشيم. وقفوا! ليش بدلتوا بالكلمات؟ ليش بدلت النسر بالقاق؟ قاق؟ مشان القاف يا حبيبي. الله لا يعطيك العافية، لا انت ولا هنن، فوق تعبك. إذا المؤلف الصرماية لساته موجود وهيك، بكرة إذا سافرت أنا على روسيا البيضاء شو بتساووا؟ خلص شفيق، لا تخليني يصير مؤلف وضارب عليك. لو بيطلع بإيدك كنت ألفت. لا بيطلع، بس أنا ما بدي أقطع برزقتك. لو بيطلع بإيدك ما كنت قصرت. خلصنا أنت وياه، بكرة عنا تسجيل بالاستوديو، ما بدنا نعك هني. ماشي، أنا هلأ بس ما رح أتدخل، لكن يكون بعلمكم جميعا، بكرة بصير فنان كبير ومشهور وضحية، ما رح أسمح لحدا بنوب إنه يتدخل ولو بحرف واحد. هي عم أقول لك، ها.